صباح النور، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بخير، مهنيين. انا ça va. هيا واش راكم دايرين فيها؟ جيت نموتيفيكم شوية. الله الله، روحي ضربي فيها دوش، تجبدي شعرك، نحي على خاطرك، maquiller، لبسي حاجة شابه، طلعي ال moral لروحك، parce que حاجة ما تستاهل وبنادم ما يستاهل. انا كي نديبريمي يومين نتقلق ولا نتنرفا ولا يصراو لي عفايس، لازم ندير حاجة هكا، لازم خلاص لازم نخرج من الاكتئاب. ما نقدرلوش بزاف، ما نقدرلوش بزاف. وكاين مشكل من مشكل على كل حال، mais نحي عليك، ارمي عليك، خرجي خرجي، ما ترديش لقلبك، parce que بزاف تردي لقلبك وتعمريه وتنفخيه تجي غير فيك، تجي غير في صحتك. راح يبكوا عليك، ما يبكوش، يقولوا مسكينه، ما يقولوش. نحي نحي عمري على خاطرك، نحي وطلعي ال moral وفرحي وخلي عندك espoir باللي غدا اجمل وافضل واحسن، راح تسقموا الاحوال ان شاء الله. راكي دايرة في بالك وحدك اللي راكي تجوزي des périodes صعاب، ولا بزاف ناس في هاد الدنيا راهم يجوزوا des périodes صعاب، وبالك برك ساكتين ساكتين، تشوفوهم غير من برا هكا ملاح والحياة تمشي والدنيا، بصح القلوب تبكي دما. كل واحد وضرو في الدنيا هذه، كل واحد ومشكلته، واحد ما يقدر يكون في بلاصتك ولا يحس واش راكي تحسي ولا يجوز واش راكي تجوزي، ولا jamais de la vie. انت الوحيدة اللي تعرفي وعلى بالك وكي فاهمه وراكي تجوزي. كاش واحد في بلاصتك، ما كاش، ما كاش يقولك bof ديري هكا، bof ديري هكا. انا نقول لك برك soyez positive في الدنيا هكذا، وديري confiance في ربي سبحانه، ودعي ونوضي نفضي عليك الغبار عمري، ونحي ديك الغبينه ونحي داك الوجه هذاك اللي راهو مصفار وراكي كارهه وقاعدة في الكوينه. c'est bon، ها ها جيبيها غير في صحتك. منين تجي la tension؟ منين يجي التقلاق؟ منين يجي الخباط؟ منين يجي السكر؟ منين يجو؟ منين يجو؟ يجو كل الامراض هادو. داروا des recherches والناس تقرا وتبحث، صابوا بلي كل الامراض اللي تصيب البنادم سببها نفسي، سببها القنطه، سببها قلة الحاجة، سببها الانسان عايش يطبع برك ما على بالوش وين راه رايح، كاره حياته، مdégoûté، الناس عليه والدنيا عليه وال mauvais son، يعمر وينفخ في قلبه ويعمر وينفخ في قلبه حتى يجيبها في صحته. كي تجيبيها في صحتك شكون بك يا لاله؟ حتى واحد. صحتك صحتك صحتك، والباقي كاع يجي وكاع يتسقم، وكل مشكل عنده حل، واللي ما عندهاش حل نفتح لها الباب ونقولها dégage، ما نسحقكش وما عندكش حل، ابقي على خير. يلا هيا عمري، هيا نوضي نوضي نوضي، رفدي الغبار على روحك، طلعي ال moral لروحك، هيا ما حيبكي عليك. وبالك تروحي تبكي لهم ولا تنوحي ولا تحلي ولا بالك تغيضيهم، ولا اللي قلبه حنين عليك حنين، واللي ماشي حنين ديري له واش ديري له، والطبع ما ينطبع. تكسريش راسك، التهي بهاد الرويحه اللي هملتيها، اللي ضيعتيها، اللي نسيتيها في زحمة الدنيا والشغالات والخدمة وجري اجري اجري، نسيتيها. ما على بالكش même pas واش راكي تحسي، على بالكش وين راكي وناكي حاطه تجي، est-ce que فرحانة ماشي فرحانة، ناقصك واش خاصك، ما على بالكش. تمشي وخلاص، تجري الدنيا وخلاص، ما تخليش الدنيا تجري بك بلا ما على بالك وين تحطي رجليك. حلي عينك، التهي بصحتك وحبي روحك وطلعي لها ال moral، ويلا يلا.